ازيكم؟ كتير مننا بيبقى عنده حاجات أو التزامات محتاج يعملها، بيبقى عارفها كويس. المشكلة بقى لما بيكون ملناش نفس نعمل أي حاجة. ساعات الحاجات دي لازم نعملها ومش بمزاجنا إن احنا ما نعملهاش. عشان كده لازم نحفز نفسنا إننا نتحرك. وأهم حاجة في التحفيز هي إن الإحساس ده مش بيجي من نفسه، لازم نخلقه جوانا، وده من خلال الفعل. الفعل هو اللي هيخلق جوانا رغبة إننا ننفذ الحاجات اللي ورانا ويحركنا لقدام. إزاي أغذي إحساس التحفيز جوايا؟ واحد، الحركة. حاول تخصص وقت حتى لو بسيط للتمرينات الرياضية. اختار تمرينات بسيطة ولو لمدة من 5 ل10 دقايق كل يوم. إنك تتمرن حتى ولو لوقت بسيط زي ده كل يوم أفضل بكتير من لما تتمرن ساعة أو 2 في الجيم، بس كل سنة مرة. الاستمرارية في التمرين حتى لو انت متغصب في الأول هتساعدك انك تلتزم، وبالتالي هيقوي إرادتك انك تعمل حاجة مفيدة حتى لو ملكش نفس، وده هينعكس على كل حاجة في حياتك. استخدم الحاجات اللي تحببك في التمرين، يعني الموسيقى اللي بتحبها، مكان مريح بالنسبة لك، وهكذا. اتنين، خليك دايما قريب من هدفك. خلي عندك هدف واحد كبير بس، وما تشتتش نفسك في أكتر من هدف. خلي عندك كل يوم وقت معين تراجع فيه اللي انت عملته في يومك وازاي ده بيقربك من هدفك. 3، قسم الهدف لأهداف صغيرة. حول الهدف الكبير لخطوات أصغر وركز على كل هدف صغير لوحده لحد ما تحققه. كل ما هتنجز هدف هتحس بسعادة الإنجاز، وده هيشجعك تكمل لحد ما توصل للهدف الكبير. 4، قاوم الإغراءات. لما بنتعرض لإغراءات جسمنا بيحس بالتوتر، والتوتر ده ممكن يخلينا نبوظ كل حاجة. عشان كده لما نتعرض لأي إغراء عشان نوقف اللي احنا بنعمله لازم نهدى ونهدي جسمنا عن طريق إننا ناكل كويس وننام كويس ونسترخي. 5، غير علاقتك بالفشل. الإحساس بالفشل إحساس مؤلم جدا، لدرجة إننا ممكن نعمل أي حاجة بس عشان نخلص منه، وده في حد ذاته ممكن يخلينا ننتكس ونرجع لنقطة الصفر. عشان كده ممكن نستخدم الأسئلة دي عشان تساعدنا نخرج من حالة الفشل بإحساس إننا هنكمل بالرغم من كل شيء. لما بتفشل بتقول إيه لنفسك؟ إيه المشاعر اللي بتحسها وقتها؟ هل فاكر إن الفشل ليه علاقة بعجزك أو قلة قدرتك؟ هل ملاحظ إن ده ليه علاقة بأي نوع من أنواع الإحساس بالعار أو فقدان الأمل؟ بعد ما انتقدت نفسك بتعمل إيه؟ وإزاي ده بيأثر على أهدافك الأساسية؟ حاول تجاوب على الأسئلة بالكتابة عشان تشوف أفكارك ومشاعرك قدامك بوضوح، وتستفيد من التمرين قد ما تقدر. إزاي أشجع نفسي أعمل حاجة مع إني مش عايز أعملها؟ أوقات بيكون عندنا حاجات مهمة محتاجين نعملها، لكن الحاجات دي تقيلة على قلبنا قوي، ورغم إن إحنا مضطرين إن إحنا نعملها إلا إننا بنتهرب منها جدا، زي تجديد الرخصة وتصليح حاجة بايظة في البيت وحاجات كده. طيب نعمل إيه بقى؟ رقم واحد، الفعل المعاكس. في مهارة مهمة جدا اسمها مهارة الفعل المعاكس. يعني أشوف أنا عايز إيه وأعمل عكسه. يعني مثلا الجو حر وأنا عايزة أقعد في التكييف وأتفرج على التلفزيون أو على الموبايل، فأنا أعمل بقى عكس ده. أقوم أنزل من البيت وأروح أقضي المشوار اللي أنا مأجله بقالي كتير. طيب إيه الهدف بقى من كده؟ إن ده تمرين مفيد جدا لقوة الإرادة، بيخلينا مع الوقت مش بنستسلم بسهولة للأنتخة، ونحافظ على إنتاجيتنا بالرغم من إننا بحالة نفسية مش كويسة أو لو إحنا بنمر بظروف صعبة. 2، حاجز الألم. حاول تكون روتين ثابت من العادات اليومية اللي مهما حصل لازم تعملها. ده هيساعدك إنك تحافظ على حاجات في حياتك بتعملها من غير تفكير، زي مثلا هل بتفكر قبل ما تغسل سنانك ولا بتغسلها كل يوم سواء أنت عايز أو مش عايز، حاجة شبه كده. 3، التخطيط المسبق. اكتب هدفك على ورقة واكتب كل العقبات اللي ممكن تقف في طريقك.
وامسك كل مشكلة أو عقبة وحط لها حلول بحيث إنها ما تعطلكش عن هدفك الأساسي. لو عملت كده هتوفر على نفسك كتير. لما المشكلة تحصل فعلا ساعتها مش هتحتار تعمل إيه. كمان هتقدر تهرب من الإغراءات لما تكون مش في أحسن حياتك. لو عايز تعمل تغيير حقيقي في حياتك هات ورقة وقلم واعمل الخطوات دي. 1. اعمل جدول وقسمه واحسب الإيجابيات والسلبيات بتاعة التغيير اللي انت عايزه. 2. اعمل نفس الجدول بس لو الأمور فضلت زي ما هي. 3. اسأل نفسك الأسئلة دي: ايه هو التغيير الكبير اللي عايز أحققه؟ وليه التغيير ده مهم بالنسبة لي؟ ايه الأهداف الصغيرة اللي محتاج أحققها عشان أوصل؟ وعايز أعمل ايه في الأيام اللي الحافز بتاعي هينخفض؟ هل بسمع لجسمي لما بيقولي أنا محتاج ايه؟ لو كل اللي فات ده عجبكم استنونا الحلقة الجاية.